تخيل معايا كده، قنبلة أمريكية مش أي كلام، كانت بتستخدمها أمريكا في الحروب الكبيرة، وفي لحظة تلاقي مصر مطلعة لك نسخة منها مطورة بالكامل. نسخة ذكية بتضرب الهدف بالملي، بتطير، بتوجه نفسها، وبتنفجر في التوقيت المثالي. إيه اللي بيحصل؟ هل ده معناه إننا دخلنا مرحلة جديدة من التصنيع العسكري؟ هل مصر بقت بتنافس الكبار؟ وهل ده فعلا سلاح ممكن يغير موازين القوى في المنطقة؟ هحكي لك القصة كاملة من أول القنبلة الأصلية لحد ما مصر عملت منها نسخة مطورة بالكامل. بس خليني أقول لك إن القصة دي مش مجرد تطوير سلاح، لأ، دي حكاية عن شغل هندسي وتقني جبار بيحصل جوه المصانع الحربية المصرية. ركز معايا علشان اللي جاي مفاجآت وحقائق يمكن أول مرة تعرفها. تعال نحكي الحكاية من الأول واحدة واحدة. ركز معايا في الفيديو ده وصدقني هتنبهر. بس الأول ما تنساش تعمل لايك، تشترك في القناة وتفعل الجرس علشان الحلقات الجاية هتكون أقوى. انت مين؟ تقول على مصر احنا انتصرنا على مصر؟ تنتصر مين؟ اقسم بالله لو تشيل بس الحدود يدش عليك الجيش المصري هي ساعتين. فراعنه هذول. قسما بالله اللي هيقرب لها لاشيله من فوق وش الارض. ارضي وانا حر، ولا تلومن الا انفسكم. عيب انتوا بتتعاملوا مع ناس كبار. الأول يعني إيه MK83؟ بص يا سيدي، القنبلة دي جزء من عيلة اسمها مارك 80، ودي قنابل أمريكية تقليدية كانت بتستخدم من أيام حرب فيتنام لحد النهاردة. ال MK83 تحديداً وزنها حوالي نص طن، يعني تقريباً 454 كيلو جرام، وبتندرج تحت فئة جنرال بوربوس بومب، يعني قنابل متعددة الاستخدام. أمريكا كانت بتستخدمها في عمليات جوية ضخمة، وبتتركب على طيارات زي الF-16 والF-A-18. لكن وده المهم، القنبلة دي غير موجهة، يعني كانت بتترمي كده عشوائي، تضرب في محيط الهدف مش بالظبط عليه. فكر فيها كأنك بترمي طوبة من طيارة على هدف، ممكن تصيبه وممكن ما تصيبوش. وعشان كده بدأ العالم يطور القنابل دي ويزودها بأنظمة توجيه تخليها تصيب الهدف بدقة. اللي عملته مصر هنا مش قليل، لأنك مش بس بتستخدم جسم قنبلة وتحوره، لأ، ده بيتطلب فهم عميق لطبيعة السلاح وميكانيكية عمله. وعلشان تقدر تعمل كده لازم تكون عندك بنية تحتية تكنولوجية قوية، ومعامل اختبار، وأجهزة محاكاة علشان تشوف تأثير التوجيه والدقة والسرعة. مصر أعلنت في مصادر مختلفة وشبه رسمية عن تطوير القنبلة MK83 وتحويلها من قنبلة تقليدية لقنبلة ذكية موجهة. يعني إيه الكلام ده؟ يعني مصر خدت جسم القنبلة الأساسي وركبت عليه أنظمة توجيه متطورة بتخلي القنبلة تطير لمسافة أطول بعد إطلاقها بفضل الزعانف اللي فوق، وتتوجه بدقة نحو الهدف باستخدام الGPS أو الليزر، وتضرب بمنتهى الدقة. يعني من قنبلة بتترمي والسلام بقت سلاح دقيق جدا زي الصواريخ الذكية. والتطوير ده مش مجرد شكل خارجي، ده شغل هندسي معقد بيدخل فيه ميكانيكا وإلكترونيات وبرمجة واختبارات مكثفة. ده غير التنسيق مع القوات الجوية علشان يعرفوا يستخدموا السلاح الجديد بشكل فعال ويكون متوافق مع أنظمة الطيارات المصرية. وده بيأكد إن التطوير ده مش بس تقني لكن كمان استراتيجي. فوق كده التطوير ده كمان بيدي رسالة واضحة إن الجيش المصري ما بقاش يعتمد بس على الجاهز، لأ، ده بيشتغل بإيديه وبيستخدم العقول المحلية. خليني أوضح لك، التطوير ده مش مجرد تعديل ميكانيكي، ده بيحتاج وحدة توجيه إلكترونية وهي اللي بتتحكم في مسار القنبلة بعد ما تطير. كمان بيحتاج أنظمة ملاحة زي الGPS وINS علشان القنبلة تعرف هي فين وتوصل لفين، وبيحتاج زعانف ذكية متحركة علشان تغير اتجاهها في الجو، وبرمجيات عسكرية معقدة بيتم برمجتها حسب كل مهمة. الموضوع فعلياً بيحتاج لخبرة متراكمة في مجالات كتير زي الميكانيكا الدقيقة ودوائر التحكم وتصميم الأنظمة المدمجة. يعني مصر مش بتعمل بس تعديل، دي بتبني نظام متكامل، وده معناه إنك بتعتمد على مهندسين وعلماء فاهمين هم بيعملوا إيه وبيطوروا حاجات على أعلى مستوى، مش مجرد نسخ ولزق. وده بيدي لمصر ميزة تنافسية على مستوى الشرق الأوسط. كمان وجود القدرة دي بيخلي مصر تقدر تطور أكتر من نوع قنبلة أو تدخل على مجالات زي الطيارات بدون طيار أو الصواريخ الجوالة اللي برضه بتعتمد على نفس المبادئ التقنية. الفرق بين النسخة الأمريكية والمصرية، تعال نقارن سوا بين النسخة الأصلية والنسخة اللي طورتها مصر. النسخة الأمريكية كانت بدون توجيه، ومدى الضرب محدود، ونسبة الخطأ كبيرة، والتكلفة عالية.
إنما النسخة المصرية الموجهة بقت فيها نظام GPS وINS أو توجيه ليزر. المدى ممكن يوصل ل 60 كيلومتر، ونسبة الخطأ لا تتعدى 5 متر، وسعرها أقل بكتير من القنابل المستوردة. كمان مهم نعرف إن تصنيع النسخة المصرية محلي بيساعد البلد في تحقيق الاكتفاء الذاتي في جزء حساس جدا من التسليح. فبدل ما نشتري قنابل ذكية من بره ونستنى موافقات تصدير ومشاكل سياسية، انت بقيت بتنتج بنفسك، وده معناه سيادة واستقلال في القرار العسكري ومرونة أكبر في استخدام السلاح وقت الأزمات. وده بيأكد إن مصر مش بس بتقفل فجوة التسليح، دي كمان بتفتح باب جديد لقدرتها التصديرية في السوق الإقليمي والدولي. مصر عندها القدرة الصناعية دي؟ طبعا، مصر عندها الهيئة العربية للتصنيع والهيئة القومية للإنتاج الحربي، والاتنين دول عندهم مصانع ضخمة زي مصنع 999 الحربي ومصنع 144 الحربي، ودي مصانع بتشتغل في صمت لكن بتنتج حاجات كتير، من ذخائر خفيفة لدبابات لأنظمة رادارات وصواريخ. غير كده مصر عندها مهندسين شغالين على أعلى مستوى واتفاقيات تعاون مع دول كبيرة زي الصين وروسيا وفرنسا وألمانيا. في 2023 و2024 الدولة أعلنت أكتر من مرة عن نيتها لتوطين الصناعات العسكرية، خصوصاً الذخائر الذكية، وإننا نكون مركز صناعي وعسكري إقليمي. وده مش مجرد حلم، لأ، دي خطة ماشية فعلاً على الأرض. وعلشان تنجح الخطة دي، الدولة بتستثمر كمان في التعليم الفني والهندسي، وبتفتح تخصصات جديدة في الجامعات بتخدم القطاع ده. طيب، إيه الفايدة من التطوير ده؟ أول حاجة، السلاح الذكي بيكون أكفأ بكتير من التقليدي. قنبلة واحدة ذكية ممكن تغنيك عن 3 أو 4 غير موجهين. تاني حاجة، الدقة بتقلل الخسائر الجانبية، يعني تقلل الأذى للمدنيين والمنشآت المدنية. تالت حاجة، التفوق في المعركة، اللي معاه سلاح ذكي يقدر يحسم الضربة الأولى ويحدد مسار المعركة. رابع حاجة، مصر ممكن بعد كده تصدر النسخة دي لدول تانية، خصوصاً في أفريقيا أو الدول اللي مش قادرة تشتري من أمريكا أو أوروبا، لأن مصر هتقدم لهم نفس الفعالية بس بسعر أقل ومن غير شروط سياسية خانقة. يعني التطوير ده مش بس قوة عسكرية، ده كمان فرصة اقتصادية. وعلشان ده يحصل لازم مصر تكمل في سكة التطوير وتزود قدراتها الإنتاجية علشان تلبي الطلب المحلي والدولي. في ناس بتقول إن التطوير ده مجرد تجميع مش تصنيع، بس الحقيقة إن حتى التجميع مش سهل وبيتطلب قدرة هندسية وفنية عالية. وكمان في مؤشرات إن مصر بدأت فعلاً تصنع أجزاء من وحدات التوجيه وبتشتغل على الباقي. مش لازم نبدأ بنسبة 100%، أي صناعة في الدنيا بتبدأ بنسبة تصنيع جزئي وبعدين النسبة دي بتزيد مع الوقت، وده اللي بيحصل فعلاً في مصر. والدليل إننا شفنا تطورات في مجالات تانية برضه زي الدفاع الجوي والصواريخ البالستية قصيرة المدى. يعني الاتجاه واضح ومش وليد اللحظة. وأكبر دليل على كده إننا بقينا نشوف معارض تسليح بتنظمها مصر وبيشارك فيها عشرات الدول، وده معناه إن مصر بقت فعلاً محطة أنظار في المجال ده. في النهاية اللي حصل مش مجرد خبر عن قنبلة، لأ، ده إعلان واضح إن مصر بتطور سلاحها بإيديها وبتعتمد على نفسها، وبتقول لكل اللي حواليها أنا موجودة ومش هبقى تابعة لحد. وده مش كلام وخلاص، ده مجهود حقيقي بيحصل في مصانع ومراكز أبحاث ومؤسسات عسكرية. واللي بيفهم يعني إيه إنك تمتلك سلاحك هيعرف إن اللي حصل ده خطوة جبارة ناحية المستقبل. فكر فيها كده، لو مصر قدرت تطور قنبلة ذكية، مين يقدر يمنعها بعد كده إنها تطور صواريخ أو طائرة مسيرة أو حتى نظام دفاع كامل؟ الموضوع بدأ ومش هيرجع لورا، واللي لسه مش شايف الأيام هتخليه يشوف. ومع الوقت مصر هتثبت للعالم كله إن الصناعات العسكرية مش حكر على دول بعينها، وإن الإرادة والمعرفة يقدروا يعملوا المستحيل. ولو الشعب فضل ورا جيشه وسنده في طريق الاكتفاء، ساعتها بس هنقدر نقول إننا فعلا أقوياء، مش بس بسلاحنا لكن بعقولنا وإرادتنا. بس كده. وزي ما بنقول دايما على قناة علشان لو حد سألك، لو لسه بتتفرج لحد دلوقتي شكرا إنك كملت معانا لآخر الفيديو. لو عجبك التقرير ما تنساش اللايك والاشتراك علشان يوصلك كل جديد. نشوفك في الفيديو الجاي. سلام. انت مين؟ تقول على مصر احنا انتصرنا على مصر، تنتصر مين؟ اقسم بالله لو تشيل بس الحدود يدش عليك الجيش المصري هي ساعتين. فراعنة هذول. قسما بالله اللي هيقرب لها لأشيله من فوق وش الأرض. أرضي وأنا حر، ولا تلومن إلا أنفسكم.